قال الله تبارك وتعالى لن ينال الله قالوا ظلمها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك دخلها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين <applause> <الحن> الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي الله ان هدانا الله فلولا الله ما اهتدينا ولا صلينا ولا صمنا ولا صحينا ولا زكينا ولا كلينا ولا ترينا فلك الحمد والشكر لا نلقي ثناء عليه انت كما اثنيت لا نفسك الصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فقال عليه الصلاه والسلام من صلى علي واحده صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى ال محمد كما تحب وترضى كما يا كريم الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر, أكبر إلا الحمد وارض الله عن ابي بكر وعمر وعثمان وعن علي وعن سائر اصحاب النبي وعن سائر التابعين واتباعهم الى يوم الدين. اللهم اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد. اللهم اغفر الله لامة محمد. اللهم ارحم امة محمد. اللهم تجاوز عن امة محمد صلی اللهم علیه وسلم یا بنی الاسلام و اهله اعذ الاسلام و المسلمین و اعذ الشد و المسلمین و دافع الاعداء الدين اللهم الله. اللهم انصر اخواننا المسلمين في فلسطين وفي كل مكان اللهم انصرهم وانجز وعدا وكان حقا علينا نفس المؤمنين الله, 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 الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد اللهم حرر الارض فلسطين من قبضه اليهود القاسمين واعدها الى قبضه المسلمين وارزقنا اللهم ان